FM. الكلمة ليك. هو بالنسبة للموضوع الأول، مسألة دعوتنا الهيئة السياسية، إذا كان اليوم ما جانا حتى دعوة، واللي سمعته في الإعلام أنه يحب يعمل هيئة سياسية موسعة، هذه ماهيش instance في الحزب ولا ثم في النظام الداخلي. إذا كان يحب يدعو الهيئة السياسية وإحنا مستعدين للحضور. أما شنية، شكون باش يحضر وشنو l'ordre du jour، لانه ثم نوايا لتعويم مسائل اخرى. donc اليوم حتى كان جانا الاستدعاء في لحضور هيئة سياسية موسعه، ماناش باش نحضروا. Cap FM. الكلمة ليك.